مشكلتنا انخلقنا طيبين، نزعل ونروح ورا ثواني نقول دنيا ما تسوى، ونرجع ونصالح ونحب من جديد ونقدم أعز ما عندنا. هم ما يقصرون واحنا نحب. ما تشوف اكو مقابل، بس مشكلتنا حبينا. اللي يجي منهم نبوسه على معزتهم، اللي يروح نوصيه، للجاي يل شفتهم قل بالله شلونهم، ويا شمس من عند باقت لون. ما غالية. أنا آسف على يل شفتهم بالله قل لي شلونهم، ويا شمس من عند باقت لون. ذكرتهم ذكروك، دنقوا من جاوبوك، اي حلات اللي يستحون عيونهم. انا اسف ما اقدر اكمل هذا النص. عودة تشفي جراح.